السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. انا جاي اكلمك النهاردة في كذا حاجة حصلت في الايام اللي فاتت دي. طبعا انا ما اعملش فيديوهات عشان خاطر في شغل، فانا جاي لك دلوقتي وجاي انصحك شوية نصايح. فيا ريت تعمل لايك وتشير وتعمل سبسكرايب للقناة والكلام دوت. انا مش بتاع مونتاج، بس انا جاي افيدك. اول حاجة دلوقتي الاسعار بتغلى، النهارده بسعر، بكره بسعر، بعده بسعر، والكلام دوت هيبقى في الايام اللي جايه دي بالساعه. يعني الساعه دي بسعر، والساعه اللي جايه بسعر، والساعه اللي بعديها بسعر. فانت لو تلحق تجيب حاجه هاتها، مش هتعرف تجيبها وما معكش فلوس هاتها قسط. هاتها قسط عشان خاطر تمشي حالك، لان انت لو صبرت الجمعيه هتلاقي الحاجه ام 5 هتبقى ب10، مش هتبقى ب7، لا ده هتبقى ب10. فانت هتجيب منين؟ فانت تمشي حالك، يا اما تجيب قسط، اما لو انت معاك فلوس ما تستناش انزل هات. طيب ده اول حاجه. تاني حاجه انا جاي اكلمك على الكشافات. الكشافات دي كانت بتتباع، كشاف زي دوت اللي هو الكلوب ده كان بيتباع ب 400 جنيه. دلوقتي ب 550 جنيه. الطلب عليه زاد ليه؟ لان الناس كلها نزلت طلبته. تاني حاجه انت عارف ان دلوقتي مفيش دولار. تالت حاجه التصنيع بتاعه يعني بقى قليل والطلب عليه زاد، فدلوقتي بقى ب 550 جنيه. نخش تاني حاجة الكشافات بقى، اللي هي واحد بطارية واتنين بطارية الليد بقى وصل 800 جنيه دلوقتي. الواحد بطارية بقى ب 600 جنيه، الاتنين بطارية بقى ب 750 جنيه. الأسعار راحت ورا الشلاحات زي ما هما بيقولوا كده. فانت لو انت تعرف تمشي امورك ماشي، الدنيا ماشيه معاك وخلاص مش قادر، انزل هات كشاف دلوقتي، لان الاسعار بتزيد على طول. احنا محل جمله، ولو عايز تنزل تجيب من عندنا ماشي، عايز تجيب من بره ماشي، بس انا بقول لك اهو عشان خاطر الاسعار بتزيد جامد. فانت تعرف سعر الحاجه واسال على ارخص سعر، وانت اولى بكل جنيه. الحاجه دلوقتي بقت غاليه جدا، حاول تحافظ على الحاجه. ولو عوزت اي حاجه كلمني. دي قناتكم ودي صفحتكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.